والله يا نزار. حبيبي استاذ عاقل. هواي كذبوا عليك لو بس هاي؟ طبعا هواي. ايه. هواي قال انا واني وراح ابقى وياك وانت حبيب العمر وابقى وياك لاخر نفس في حياتي، بالتالي انه كله كذب بكذب يعني. يوم يعني مؤلم او تاريخ يعني ما تنساه. تاريخ وفاة والدي يعني. صراحة يعني بعد وقته يعني صراحة يعني. فبيومه كان يوم جدا مؤلم وحزين يعني بالنسبة لي. وكان صديقك؟ كان أكيد كان صديق لي ورفيق درب يعني. والحمد لله وأشكر يعني من توفى قلت ما راح يعني أقدر يعني أواكب المسيرة. بس الحمد لله وأشكر فضل الله سبحانه وتعالى. نعمة النسيان. أي نعمة النسيان أكيد، ولو يعني بعد يعني مرات أحيانا أتذكره ومرات طبعا يعني تذكر سوالفكم. أكيد أكيد يعني طبعا طبعا. يعني حتى كان يمكن أنت تدخل بأشيائك يعني قصدي. اي طبعا، وكل شيء أقول له يعني صديق إلي يعني. الحمد لله يعني كان صديق مو أب يعني. الله يرحمه بهذا اليوم. آمين يا رب. الحمد لله.